تونس هذه اللي نحبها اليوم، نحب نخاطبها، نحبها ونحبوها تسمعنا، نحبوها اليوم تفيق، نحبوها تنزع عليها الإحباط وفقدان الأمل وتمن بالمستقبل. هذه تونس اللي نحبوها تستعد، هذه تونس اللي نحبوها اليوم نلموها وناخذوا بها زمام الأمور. أنا نعتقد اليوم لو تصير الهبة هذه، نعتقد كونه اليوم يعني بالمشاكل اللي وصلت لنا المستوى باش تقوم، باش تكون فيه استفاقة، باش تكون فيه هبة. بنات وأبناء تونس، التونسيات والتونسيين، اليوم يلزمنا نفيقوا، يلزمنا نقوموا، يلزمنا نرجعوا الأمل للعباد، يلزم الضحكة ترجع لعينينا، يلزم نمنوا بالمستقبل نتاع البلاد هذية، يلزم نثنيوا الركبة، يلزم نشمروا، يلزم نمنوا مستقبلنا، ما نخليوش الفساد يستفحل، نوقفوا لهم، ما نخافوش، عارفين الطريق صعب، عارفين انكم تشوفوا في ممارسة السياسة كيفاش تكون، ولكن نحن كلنا لها.